السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد قناة لاله فاطمه. خوتي هذا النهار راني في الايام ديال العيد، عيد الفطر. جيت للبلاد، جينا باش نغفروا على صحاب البلاد. ايوا قلت علاش لا ما نشاركش معكم هذا الفيديو. عجبتني المناظر دابا مربعه مزوين تبارك الله، النوار في الالوان تبارك الله. هذيك الشتيوه اللي طاحت في رمضان، نفعات البلاد تبارك الله، الحمد لله. شوفوا خوتي تبارك الله، النوار في الالوان. كاين هذا الاحمر هذا يقولوا له بالنعمان، زوين تبارك الله. حتى الواحد من يشوف من يخرج هكا ويشوف هذا المناظر النفسيه ديالو ترتاح. شوفوا تبارك الله، زوينه الطبيعه والله. الا كما قلت لكم شتيوه تبارك الله نافعه. يعني قبل رمضان كنا جينا كانت الدعوه شويه كاع ما كان لا ربيع لا طاحت هاد الشتيوه الحمد لله. شهر ابريل مع شهر رمضان تبارك الله، رمضان كريم. شبعنا الشتاء وشبعنا الحمد لله. رمضان كيجيب برزقه كل شيء من اي ناحيه. رزقنا الله من حيث لا نحتسب، لا من حيث المصاريف، لا من حيث الرزق، لا من حيث الامطار. كانت الامطار تبارك الله في شهر رمضان الحمد لله. شوفوا خوتي راني نصوركم هذا الفكرون. شوفوا مسكين فراه غادي مخبي، يا تيتمشى الطبيعه. خايف هارب، اخنا نمشي نقبضه. انا كاع ما شفتوش، حتى سمعت التخرشيش. اجي خويا بغينا غير نصوروك، اجي بغينا غير نصوروك. خايف وهارب. سلام. راه باغي يمشي. روح خويا روح سلام على راساتك، روح الحريه. شوف غادي يتخبى، ما عادش كيبقى يبان. ها هو ولدي فين راه يلعب وسط الربيع كاع ما يبانش. انا عندي هاد الولد كتعجبو الطبيعه، كيسخاش كاع يمشي من هنايا. ودابا دخلتكم معايا لواحد البلاصه مصاوبينها زريبه، اللي فيها واحد الشجيرات تاع الكرم، الزيتون واللوز. المهم غير باش تشوفوا معايا. داير هنايا الكرم ولوزات وزويتينات. هذه الشيبه، هذه الريوه.
كاين الخبيزه تبارك الله، كاينه الخبيزه نهاو عليها تبارك الله. هنايا النعناع زوين، النعناع ديال البلاد تبارك الله، واحد الريحه فيه. كاين نعناع منوع، كاين نعناع العادي والنعناع ديال فليو، هذا ملقم فليو، النعناع داك ديال الحر ديال يدير مع الحريره. كاين البسباس، كاين هنايا القزبر الربيع، قزبر معدنوس. كاين الشيح، ها هو الشيح. هذه واحد العشبه سميتها تمرصات، كنديروها مع الحرشه. حنا عندنا في وجده هنا كنديروها مع الحرشه، كنصاوبوا بها واحد الحرشه كتجي زوينه هكا بالعشوب، وكنديروا لها بحال الرفيسه، ندكوها تجي زوينه مع السمن والزبده البلديه تمرصات. تجي المذاق ديالها ما تذوقها مره ما تنساش حياتك كامله، زوينه. واحد الرفيسه كنديروها حنا، ماشي الرفيسه ديال الغرب، حنا الرفيسه ديال وجده شكل خاص. غادي نديرها شي نهار، نديرها في القناه ديالي ونوريها لكم ان شاء الله يا ربي. غادي ندي معايا دابا، ندي معايا هذا النعناع الحر، قلت لكم غادي ندي معايا داك التمرصات، غادي ندير لكم بها واحد الحرشه وندير لكم بها الرفيسه الوجديه، ماشي الرفيسه هذه اللوزه. ديكم الرفيسه البلديه، الرفيسه الوجديه. الرفيسه الوجديه كنديروها بحرشه، كنديروها معشبه، ندكوها ونصاوبوها. دابا خوتي بغيت نصور معكم شويه هاد الخريفات والمعيزات الصغيورين. هادو غير الصغيورين اللي مشاو داو مواتهم، مشاو داوهم يسرحوا، بقاو هاد الصغيورين هنايا كيخليوهمش يمشيو، خافوهم يحملوا ولا ياكلوا الديب ولا. فرق كبيره صاحبي، حنا جبنا لها الصغار. هذا دابا راهم باغيين يبيعوه، يمكن راهم رابطينه. دابا جيتكم عند الدجاج، نصوركم واحد الفليليسات. ساعة امهم كاع ما بغاتنيش راه كتزكي وكتزعف. شوفوا معايا هاد الديك شحال زوين، تبارك الله على خلقوا ما يشاء. الديكور فيه الالوان تبارك الله.
هاربين خايفين مني. انا نقرب لهم ما يهربوا. دابا خرجت نضرب واحد الدويره انا وولدي في البلاد بلاصه الفلاحه. تبارك الله الفلاحه مزوينه تبارك الله مربعه. قريب دابا المغرب حنا قرابين نمشيو. تسالينا شويه تمشينا راه يصوت شويه الريح شويه برد دابا. ودابا راه المغرب ورحنا غادي نمشيو نروحو بحالنا. والله ما سخينا بهاد البلاد فوجنا فيها وفوتنا واحد النهار زوين تبارك الله. والى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله.